وين اكو واحد يحب الحسين وما يصلي؟ وين اكو واحد يبكي على الحسين وما يصلي؟ وين اكو واحد يدور على رضا الحسين وما يصلي؟ لا تسمع حرام، يزعل فلان، يرضى فلان، فلان يسميك معقد، ذاك يقول لك صاير علينا متدين كذا. قل له هاي اذاني امانه عندي، الله اعطاني اياها نظيفه، ما ارجعها خربانه. تربية النفس يراد لها زلم، ما يراد لها واحد مدلل، يراد لها واحد يقول وقفي، شهوة حرام ما اسوي، شقل لله باكر. العين اللي تبكي على الحسين ما يصير تباوع على الحرام، العين اللي تريد تشوف جمال صاحب الزمان ما يصير تباوع على الحرام، العين اللي تريد تشوف جمال الله ما تباوع على الحرام. غضوا أبصاركم.